صباح الخير، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اشتقنا لكم كثير ورجعنا لكم اليوم بفيديو، فيديو شو؟ ها ولا ماما رجعنا لكم فيديو جديد. برافو، فيديو جديد. بعرفين صارت حفظانه؟ فيديو جديد. بعرفين صارت حفظانه المقدمة. اليوم مثل العادة يا جماعة حتقضوا يا شمو okay. اليوم مثل العادة حتقضوا يوم العطلة معنا. هلا حنبلش بالتعزيلة البسيطة، مو تعزيلة تعزيلة هيك يعني تنظيفة البيت، فخليكم معنا. إذا أول مرة بتشوفونا حطونا like واشتركوا بالقناة وبس، هيا بينا let's go. صباح الخير بشعري المنكوش. ما okay، ما بتتخيلوا كمية الشغل اللي عندي بالبيت يا جماعة. أنا من الأربعاء للأربعاء بفضل أرتب البيت، فعندي كومة غسيل بدي أطويهم، وعندي ميرو هون قاعد ما عم ينام، طالع الشمس، المفروض اشطف البلكون، بعرفين بدها تروح تلعب، يعني نحن بنقضي من الأربعاء للأربعاء بعرفين تلعب بالبيت، فبدي اشطف البلكون، عندي كومة شغل. فاليوم رح اخذكم معي بجمعة جديدة. هلا حخلص كل الشغل بعدين ارتب حالي، عرفتوا؟ فمعلش اول شيء تقبلوني بشعري المنكوش. يلا عم فكر مثل ميرو كمان هون شي بطانية او سجادة ليقعد عليها. يا ربي حتجلطني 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 حتجلطني، ما بتخليني اشتغل شيء. حطيت ميرو على الشمس. عنا العنتر زعلان مو عاجبه الوضع، قال عم توقع. المهم حطيت ميرو على الشمس مشان فيتامين د يا جماعة، ضروري تحطوا اولادكم كل يوم نص ساعة على الشمس مشان فيتامين د، ويفضل تكون الشمس الصباحية، عرفتوا؟ شايفين لبسها يا جماعة؟ قال مو عاجبه، مو عاجبه لا لبس ولا موديل الشعر. بوريتا شو بيها بوريتا؟ شو بيها بوريتا؟ رندانة خير. المهم يا جماعة هلا حنبلش بالغرفة، الوضع كارثي مثل ما شايفين، فهلا حنشيل كل هدول ونبلش نعزل شوي شوي. والله المفروض نشيل الصوبة بس لسه وقتها، والله لسه برد. ماما؟ خلي الشمس تشوف هون شوي. مستحيل تنقص جواب، هاي إذا بتنقص جواب بينقص من قيمتك، مستحيل ما بتقدر. ها ها هنشوف شو تشتغل. يلا فوقك. ليه؟ شايفين على النظافة والرتابة يا إلهي. Bravo. شو شو؟ ودا ودا ودا. أكيد خرابك يا ماما. لا بقربان تحت. أكيد خرابك يا ماما. يلا. أكيد خرابك. دي كم ده؟ كم ماما كم؟ ماما كرسي بابا يا ده بس اجي مثلا. بابا أنا. Thank you خزامة. أنا ما تدخل. Okay. ماما معشينا معشينا. ماشي. أتتصل. يلا. حبيبي جيت جيت جيت. فيديو چیه؟ أكيد جيرانا فيديو جيت جيت. حبا بابا. فيديو جيت جيت. فيديو جيت. يلا ودا. بس طلعت لي. يا جماعة مشان الله فهموني، اولادكم كمان بيشتغلوا مثل هي، ما عم تتعب، ما عم تمل، ما عم تقعد. ارجع لفرجك، ارجع لك زي ما. يلا بوجي نجمع كيف؟ سيارات ميرو بكل محل، بكل محل في سيارات ميرو. هلا حنبلش بالسجادة مشان اخلص من عين الغرفة واروح على الغرفة اللي بعدها. هلا رح ننتقل للمطبخ. حاعمل شوربة عدس. ما بعرف شو اعمل، بجوز اعمل باذنجان مقلي مع بندورة حمراء. هلا حاليا اما حاعمل شوربة عدس او عدس بحامض، هذا مشان برفين لانه برفين مشتري عليه. بقى بعدين ايش راح اطبخ ما بعرف. نشوف اذا عندنا عدس ولا لا. عندنا عدس. هلا انا ما بعيره فما بعرف قديش اعمل، عرفتوا؟ يعني بعمله على العين على امي. كانت امي من قبل تقول بعمله على العين، كنا نضحك نقول شلون بينعمل على العين، صرت مثلها اعمل على العين. وهلا حاعمل، حطيت شوية مي بظن حاج. اضيف العدس. بظن بكفي. حبلش حط شوية make up. طبعا ال make up عندي يتضمن مسكرة وحمرة فقط، شوية كريم اساس. بقى حنظبط حالنا باعتبار يوم عطلة هيك، يوم free. فنحط شوية make up. طبعا بارفين جنبي هلا ملتهية بالشوكولا. هلا مجرد ما تخلص الشوكولا حتركض فورا، لانه سبحان الله بنتي انا ايش ما حطيت بدها تحط هي. شايفين؟ بلشنا بلشنا. قال اذا انت حطيتي مناكير انا كمان المفروض احط مناكير، ما بصير انا احط لحالي، عرفتوا؟ هلا انا اشتريت اسفنجة جديدة بس ما بعرف وين حطيتها، هلا حدور عليها لانه هاي اللي عندي صارت للكب. شو؟ نو ماشي. وسامرين وسامرين. ها؟ نو ماشي ماما، دبين بيبي نو ماشي خو حمراكي. ليه؟ نو ماشي. يا عيب شوم دبين دبين بعرفين بيبي خو حمرا دقي. عيب شوم. شايفين تمام الشوكولا. دابا بكره دفتك شوكولاته يا قلي. المهم يا جماعة، إذا عندكم ثلاث بنات بكون عندكم ثلاث حموات. أنا عندي بنت وحدة، معناتها عندي حماتين. عندي حماية وهي البنت حماية، صاروا اثنين. والله حماتي ما تتدخل فيني قد هي. إذا قال أنت إيش ما حطيتي المفروض أنا كمان حط، يعني نحط ماتشي ماتشي، عرفتوا؟ أوه عارفين. بقرا بقرا ماما، نو ماشي. لا لا ماما بقرا. أنا ما أكلي. ما ماشي. أنا بيت بجيت. هلا حنبلش نحط لها هي بالاول، بعدين انا. كوني انا بطلع نكبه خالص. ورينا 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 تيك، ورينا تيك، ورينا ها تيك. يلا. هي بتعرف تحط لحالها. دي بس، دي بس تيكي بس. هون كيف كيف كذا، هون كيف كذا. يلا دي بس. حتهرب يا جماعة، حتهرب. كو كساك تشوفي. واو واو، باكا دايب خش خلينا نظبط لها يش. واو لمينا. واو واو. وهيك انا صرت جاهزة. هذا final look. شو رايكم؟ فاق ميرو. Bye ميرو، bye ماما. اخ المهم هلا حنروح على المطبخ. يلا خلينا نكمل نهارنا. العدس بحامض هون صار جاهز. هلا جبت هدول بانجانات، هعمل بانجان مع بندورة. فحجيب صحن وسكين وحقشر. هلا 6، هلا المفروض نص كيلو بس هدول 6، فبظن كتار. حاعمل بس 2 3. برفين، احكي لكم معلومة عن برفين. برفين ما بتاكل اي طبخة ما فيها لحمة، عرفتوا؟ بكل بساطة يعني، اما لحمة او فروج. اما شغلات بندورة بانجان هيك شغلات ما بتاكلها، فلهيك ما رح تاكل هاد. فعملت لنا العدس بحامض. جبت قرنبيط زهرة صغيرة كمان، هلا ما كثير كويسة بس تفي بالغرض. حقليها كمان مشان بكرة او بجوز اعملها اليوم، ما بعرف. هلا اول شي خليني نخلص قبل ما يجي جوزي. صارت الساعة 2:30. صار لي من الصبح ملتهية مع ميرو مع مينا، ما اشتغلت ولا شيء. بالزور لخلصت شغل البيت. هلا حجرب اعمل البندوره بهذا المكسر، عندي اياه بس ما مجرب البندوره ابدا. حجرب اقطع شوي قطع صغيره، حجرب اذا حيفرم لي اياه ولا لا. والله ما حكثر ان شاء الله سمح الله ما يصير له شيء. هاي البندورة الصيفية، هي ما هي سورية، من تركيا جاي. خليني ابلش بهي الكمية اول شي. بسم الله، 1 2 3. شكل الحركة محلها. هلا إذا ماني مخربطة احترق بظن. ما اشتغل أبدا. وطه وكأني انصهر، ما بعرف، يمكن حطيت البندورة كتير ما بعرف. فهلا حأفرمهم على إيدي، جهزتهم. عدس بحامض هون جاهز، وهون حطيت البصل لبلش بالطبخة. فخليني أجهز الطبخة وبخلص وبعد لكم بفرجيكم. وهيك يا جماعة الطبخة صارت عنا جاهزة. هاي طبختي، تعبت زيت، أنا بحبها مليانة زيت. وهاد العدس بحامض لبرفين وأبوها. هلا حجهز السفرة وحناكل. اذا عجبكم الفيديو حطوا like واشتركوا بالقناة، وبس استنوني فيديوهات تانية احلى ان شاء الله. Bye.